بلديه هلاوه، وشنو هي النقائص اللي راهي متواجدة بها؟ كاين بزاف صوالح، كاين électricité ناقصه هنايا، هنا عندنا بزاف électricité تنقص هنا في بياضه، الماء، كاين بزاف صوالح كيما زيد. لا لا، دخلوا لنا في الاتصالات تاع الجزائر وكذا. normalement كان عندنا الانترنت، مازال ما 024. الانترنت ما عندناش، ما كاش الانترنت. والريحه شوية تاع الواد هذيك تاع جا من تحتانيه من جهة عين كحل. ذاكي هذا روايقان كاين تفصل خدام ذاكي روايقان تصلح حوايجك خاص عندها تروح هذا باش تخمضي حاجة وتفضل، اما بسي اش ما تخدم لا غير بردان وياش حصل ماشي ديال كما عندك حاصل زميرة وانتنا هكا هكا. انت كمواطن من بلديه هلاوه، وشنو هي انشغالاتكم بهذه البلدية وشنو هي النقائص اللي راك تلاحظها متواجدة في هذه البلدية؟ شو الحاجة الاولى اللي نقولها لك، كاين نقائص تاع 50 حانوت اللي داروهم تاع البلدية، ياك شحال عندهم من اللي داروهم 2009، دوكا مازال ما بان والو، يتمسخروا بالعباد، يقول لك باللي احنا خدموهم وكذا وما كاين والو، غير les promesses يبرومونا ومن هي وما كاين والو. كيما هنا الماء ما يجيش بالسمانه، ب 15 يوم واحد ما على بالو. انشغالات مواطن بلديه هراوه. السلام عليكم. bon كاين بزاف اختي، كاين كيما نقولوا الاناره ناقصه، كاين كيما نقولوا الماء toujours ما كاش، يجي من سمانه سمانه، خطره هكذا زوج ثلاثة هاكي معايا. وكاين كيما نقولوا الواد هذاك التحتاني، الواد ال barrage تاع رغايه اختي، يمد في واحد الرائحة كريهة، ناموس، ذبانه، الكلاب، كلش. درت demande تاع 50 حانوت هذه في 2009، ياك اليومين هذا ما كاين والو. انا عندي ديبلوم، يقول لك باللي voilà عنده ديبلوم ولا عنده حانوت يخدم نتاع 50 بلديه اللي دارهم بوتفليقه، بصح اليومين هذا ما كاين والو، مازال ما بان والو. نطلبوا منهم هادو يشوفوا فينا ويكملوا ويخدموا لنا هادو الحوانات باش نخدموا. الخدمة ما كاش اختي، خدمونا. رانا متواجدين بلديه هراوه، ما هي اهم انشغالات المواطن تاع هذه البلدية؟ الاخت، انا نقسم معك في اطار الرياضة، انا نمثل الرياضة في بلديه هراوه، انا نمثل رياضة التايجوتسو في بلديه هراوه. احنا محرومين من قاعة متعددة الرياضات omnisports، تخصنا omnisports في هراوه. البلدية كبرت، هم جابونا les citoyens، جابونا ال bâtiment، جابونا كذا، بصح omnisports في هراوه ما عندناش. نطلبوا من المسؤولين ان شاء الله يعاونونا، يعطونا coup de main فوق الرياضة، راهم مخصوصين. وعندنا مشكل ثاني، عندنا ال budget تاعنا 15 مليون، وعندنا 60 مشارك يشارك معنا، منهم الصغار وكاين الكبار يشاركوا معنا. احنا ماذا بينا ما ندوموندوش ندوموندو في موسو تراب ولا في appartement ولا، حنا ندوموندو ان شاء الله يعاونونا بصاله. الشباب ضايع ما راش خدام، هذه تسمى حاجة الاولى. كاين la zone industrielle غير لهنايا والخدمة ما كاش، الشباب اللي هنايا ما يخدمش، عطاو لهم l'ANSEJ وحشاوها لهم، خدمة ما كاش. عطاو لنا l'ANSEJ بصح ما خدموش، ما عطاوناش تسمى بروجيات خدمة منا. كاين بزاف كودروختي محفر كامل. ما كان ما مشي يخدموا خدمتهم هنايا. كاين بزاف صوالح هنا، كاين بزاف صوالح surtout تاع الحانوت تاع 50 بلديه اللي دايرهم بوتفليقه. كاين des gens بزاف اللي دفعوا les dossiers وكذا منا ومن هي، يعطوا لهم وهم يدوروا عليهم ويتمسخروا بهم. électricité. فيما يخص مجلس الشعب البلدي تاع هذه البلدية، راك تشوف انه هو يقوم بالدور ديالو ولا لا؟ لا لا لا، ما يقوموا شوية بالدور تاعهم. عندنا ميرا دوكا بدلوها، عندنا ميرا تقوم بالدور تاعها، جات هي كاين ناس ربحوا عليها، هاكي فاهمه، كانوا بزاف في الغبينه كذا منا، جات هي ربحوا عليها، هاكي فاهمه، وراهي تخدم ونقصوا بصح هي ماشي من عندها، من الفوق. طلب ظروف تحسن، تعدل سويات الوضعيات برك، هذا ما كاين. سوينا الوضعية هنا بياضه و surtout الجماعة الكبير هنا يتهو به، هذا ما كان. راك تظن انه المجلس الشعبي البلدي تاع البلدية تاع هراوه او يقوم بدوره؟ دوكا البلدية ما عندهاش les moyens، دوكا البلدية تاعنا ضعيفة، ما عندهاش les moyens. في جانب الرياضة عندهم quatre bus، وعندنا واحد six disciplines، عندنا واحد six disciplines، عندنا واحد six disciplines، راكي فاهمه؟ واش حبيت نقول لك، quatre bus ما يكفوش، والبلديه ضعيفة، البلدية ضعيفة، ما عندهاش ميزانية كافيه باش. باش تكفي كاع les disciplines اللي كاين. انا نتمنى نخمم تمور ذاكي، خاطر تمور ذاكي تسعة ساعة ماشي ساعة زعما تعيش تمورا مدن. مثلا كنا قيا 30 ذي عمر واش شما لا خام لا شما. ميرسي.